السلام عليكم متابعين قناة استفد، أهلا وسهلا بكم. من المعروف أن السعال المستمر يزداد سوءا خلال الليل، وهو ما قد يمنع المريض من النوم. فما هي أسباب زيادة السعال أو ما يعرف بالكحة خلال الليل؟ الإجابة تكمن في الجاذبية وانخفاض الرطوبة. عند الرقود يتجمع المخاط الناتج عن مكافحة الجسم للمرض في منطقة أسفل الحنجرة، وهو ما يؤدي إلى فعل انعكاسي يتمثل في السعال حتى لا يغلق المخاط الحنجرة، والعكس هو ما يحدث في الوضع الوقوف. لذا يفضل دائما النوم على مخدة مرتفعة لتجنب تجمع المخاط أسفل الحنجرة بفعل الجاذبية. كذلك عند الرقود وبسبب جفاف الحلق والأنف وعدم تنظيف الأنف، فإن تجمع المخاط السميك يزداد، وبالتالي تزداد مشكلة السعال خلال الليل سوءا، خصوصا في الأماكن الجافة. وينصح في تلك الحالة باستخدام أجهزة الترطيب الصحية التي تقوم بتطهير الهواء الذي يمر فيها. ماذا عليك أن تفعل لتجنب الكحة خلال الليل؟ الكحة ليس شرا مطلقا، فهي تساعد جسدك على التعافي وتمنع تراكم المخاط الناتج لطرد البكتيريا خارج الجسم. اشرب الكثير من السوائل قبل الذهاب إلى النوم لمنع جفاف الحلق الذي يزيد الكحة سوءا خلال الليل. قم بمص قطعة من الحلوى أو الباستيليا المستخدمة لعلاج البرد. الراحة، فهي تساعد الجسم على مقاومة المرض. نتمنى الشفاء للجميع، فلا تنسوا دعمنا بلايك واشتراك في القناة. أراكم غدا والسلام عليكم.